السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ربي تكونوا بخير وعلى خير، اموركم هانيه ان شاء الله. جيتكم مع فيديو جديد. غادي نقترح عليكم اليوم واحد السندويشات اللي غادي نعمل فيهم جوج انواع ديال الحشوات. غادي نبداو في المقادير ان شاء الله. مقادير الحشوه الاولى عندي الكبده ديال البقري او ديال الغلمي. انا هنايا عندي ديال البقري قطعتها صغيره بزاف باش طيب لي دغيا. وعندي هنايا واحد بصيله متوسطه شلطتها، وعندي هنايا جوج ديال الجزرات محكوكين، وغادي نستعمل معلقه صغيره ديال بودره الثوم، وثلاثه المعالق كبارين ديال صوص طوماط او لا سوليس، المهم اللي بغيتو. وغادي نستعمل في التوابل مغروفه صغيره ديال الكمون، مغروفه صغيره ديال الفلفل الاسود، مغروفه صغيره ديال البابريكا، ومغروفه صغيره ديال الخرقوم، ومغروفه صغيره ديال القزبر مطحون يابس. وغادي نحتاج قزبر ومعدنوس. هادو هما المقادير اللي غادي نحتاج في الحشوه الاولى. ودابا ندوزو المقادير ديال الحشوه الثانيه اللي غادي نحتاج فيها واحد البواطه ديال الجبن، اي جبن بغيتو. انا كيعجبني هذا كناخذ هذا. اي جبن نتوما بغيتو، المهم بواطه ديال الجبن. وغادي نزيد معاها الفرماج ديال الموتزاريلا. وغادي نحتاج في التوابل معلقه صغيره ديال الزعتر ومعلقه صغيره ديال الابزار. هادو هما المقادير اللي غادي نحتاج لهاد جوج حشوات. دابا ان شاء الله غادي نبدا نوجد معكم الحشوه ديال الكبده باش تبرد، عاد باش ندوزو باش نوجد معكم العجين. خليكم معايا. في المقيله عملت شويه د الزيت، حطيت البصيله ديالي خليتها تقلى شويه. دابا غادي نزيد لها خيزو، وغادي نزيد الكبده، ونزيد التوابل، مليحه، شويه ديال بودره الثوم، واحد معلقه صغيره مع مراشي، غادي نزيد لها واحد نص كاس ديال الماء باش طيب لنا الكبده. غادي نزيد شويه 3 المعالق ديال صوص طوماط، نحط 3 ديال المعالق صافي. غادي نغطي على الكبده ونخليها حتى تطيب. ودابا ندوز معكم باش نوجد الحشوه الثانيه. والقزبر ومعدنوس غادي نضيفهم في الاخير. غادي نبدا معكم في الحشوه الثانيه، غادي يكون فيها الفرماج، غادي نزيد حطيت هنايا الجبن، غادي نزيد عليه
موتزاريلا، ونزيد السحتار والابزار، الفرماج راه مالح، جبن مالح، يعني الملحه اللي بغيتو نتوما تزيدوا، ما غاديش نزيد الملحه. صافي هادي كنخلطوها هكذا عاديه، حشوه خفيفه وبسيطه، هادي ماشي شي حاجه كثيره. هذه هي الحشوه ديال الجبن. دابا غادي ندوز نوجد معكم العجينه ديال هاد السندويشات، ودابا غادي ندوز معكم باش نوجد معكم العجين ديال السندويشات. في المقادير ديال هاد العجين عندي هنايا 500 غرام ديال الدقيق ديال الفرص، شويه ديال الملحه، وعندي هنايا كاس ديال الفينو، وعندي كاس ديال الحليب دافي، وعندي واحد البيضه، عندي هنايا معلقه كبيره ديال الخميره حبيبات، خميره الخبز، ومعلقه ديال السكر سنيده، واحد الشاصيه ديال الخميره ديال الحلويات من وزن 8 غرام، وغادي نحتاج واحد المعلقه كبيره ديال الزبده. ودابا غادي ندوز باش نوجد معكم هذا العجين. دابا غادي نبداو على بركه الله. في اناء غادي نعمل السكر والخميره ديال الخبز، وغادي نزيد عليهم كاس ديال الحليب دافي، وغادي نخليهم واحد 2 دقائق ولا 3 تتفاعل لي الخميره ديالي. وديك الساعه باش نزيد عليها المكونات اللي عندي اخرين. غادي نغطي هاد الحليب والخميره والسكر، وغادي نخليهم حتى يتفاعلوا ونرجع معكم. دابا رجعت معكم بعد ما تفاعلت لي الخميره ديالي شويه. غادي نزيد البيضه، وغادي نزيد دقيق الفينو، خميره الحلويات، وغادي نبدا نزيد الطحين ونزيد الماء دافي. غادي نخلط العجينه ديالي، وغادي نزيد لها الماء دافي. ما خصهاش تكون العجينه قاصحه، تكون شويه مرخوفه، ما قاصحه ما خفيفه بزاف. انا غادي نقول لكم شحال غادي نزيد لها ديال الماء، وكل واحد على حسب الطحين اللي عنده. انا جمعت العجينه ديالي، ما غادي ندير لها ما والو. زدت لها 2 كيسان ونص ديال الماء دافي. صافي غادي جمعتها غير هذا الشكل، ما غاديش ندلكها، ما فيها شي تماره. هاد العجينه سهله. غادي نخليها هنا، غادي نغطيها ونخلي العجين ديالي حتى يتضاعف، وعاد ندوز باش نزيد له الزبده. ديك الساعه غادي ندلكوه غير شويه. رجعت معكم من بعد ما ضاعف لي الحجم ديال العجين ديالي. غادي نخويه من الهواء، وغادي نحطو فوق سطح العمل.
نزيدو عليه مغروفه ديال الزبده، مغروفه كبيره ديال الزبده. وغادي نبدا ندخل هاد الزبده في العجينه ديالي، ندخلها كامله وانا كندلك. غادي ندخلها ونديرها مزيان ونرجع معكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. صافي دخلت لهاديك الزبده كامله، طلقتها غير شويه ماشي بزاف. صافي دابا غادي نشكلها، نقطع الحجم اللي بغيت انا ديال الساندويشات ديالي قداش بغيتهم. انا غادي نعملهم غير صغيورين، غادي نقطعهم غير صغيورين قد هكذا. نتوما قطعوهم كيف ما بغيتو. غادي نقطعهم كاملين ونكورهم ونرجع معكم ان شاء الله. صافي دابا من بعد ما كورت العجينه ديالي كامله قياس واحد، دابا غادي نبدا نشكل السندويشات ديالي. ضروري نرشو شويه ديال الدقيق باش ما يلصقناش. صافي وهذه الكبده خليتها حتى شربت مزيان، ما بقاش فيها حتى قطره ديال الماء. غادي نبدا نعمر. صافي نبدا نشد على هذا الشكل. صافي هذا هو الشكل ديال الكميرات ديالي اولا ساندويشات. غادي نحطهم في الطاوه اللي فرشتها بهذا الورق اللي كيدخل الفرن، ورق الزبده. غادي نستمر، غادي نكمل هاد الكويرات اللي عندي كاملين. ودابا غادي نعمل ديال الجبن، حشوه ديال الجبن. صافي دابا غادي نبدا نحط الجبن. ملي خلطته دخلته شويه الثلاجه باش يشبر. صافي نفس الطريقه غادي نشد. ساهلين غير كيوجدوا. نشدها مزيان باش ما يتفتحليش. صافي ديك الكميرات ديالي ولا السندويشات غادي نكمل ونرجع معاكم. دابا كملت السندويشات ديالي كاملين. عملت لنا واحد البيضه وقطرات من الخل، غادي ندهنهم كاملين. وهادو ديال الكبده وهادو ديال الجبن ولا الفرماج. هادو غادي نعمل فيهم الزنجلان، شويه ديال الزنجلان. وهادو ما غادي نعمل فيهم والو، غادي ندهنهم غير بالبيضه. صافي غادي ندخلهم يطيبوا في الفران. سخنتهم مزيان على 200 درجه. غادي نطيبهم ونرجع معكم. رجعت معكم من بعد ما وجدوا لي الساندويشات ديالي كيجيو على هذا الشكل. زوقتهم شوي بالجبن اللي قطعته على شكل نجيمات. وهنايا حطيته حيت انا حضرت هاد الساندويشات الغدا. حطيت الطبيصل، عملت فيها شويه ديال البطاطا قليتها
مثل شويه ديال الاعشاب المنسمه، شويه ديال الشلاضه ديال الروز، والساندويشات ديالي وكيتشوب، وهنايا الخردل ولا لا مورطاد. المهم كيجيو هاد الساندويشات على هاد الشكل، كيجيو لذاذين، نتمنى تجربوهم. غادي نفتح معكم الساندويش تشوفوه كيفاش جا من الداخل. غادي نقطع معكم الساندويش تشوفوه كيفاش كيجي. هذا ديال الجبن كيجي على هذا الشكل، والعجينه كتجي غزاله منفوشين، كيجيو روعه. هادو ديال الجبن كيجيو لذاذين بزاف، منسمين بالسحتار. وهادو ديال الكبده حتى هما كيجيو لذاذين بزاف، شتي كيجيو منفوشين ورطبين. هاد العجينه راها كتجي رطبه بزاف حيت فيها الحليب وفيها الزبده، كتجي غزاله معتبره. ايوا هادو هما الساندويشات ديالي اللي حضرت معكم اليوم. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. اللي عجبكم وكيف ما ديما ما تنساوش تشتركوا معايا في القناه وتفعلوا الجرس وتشجعوني بلايك. الى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله.